7 علامات تقولك انك في علاقة توكسيك من كتاب توكسيك لاف لجيل وابر. 1. عدم الاحساس بالامان، يعني على طول خايفة انه يسيبك، مش مرتاحه له، مش مطمنه له، على طول حاسة انه ممكن يسيبك او يبص لواحدة تانية. صدقيني العيب مش عندي، هو اللي مش محسسك بالامان كفاية او مش محسسك انه بيحبك كفاية، عشان كده انت مش مطمنة. 2. مش عارفة ايه اللي بيدور في دماغه، على طول مش فاهمة هو بيعمل كده ليه او بيفكر ازاي، شاكة دايما ان نيته مش صافية معاكي، يعني يا ترى بيفكر فيكي ازاي او في الموقف ده اتصرف ازاي، ده برضه هو مش مطمنك كفايه. رقم 3. احساس ان انت مش كفايه عليه، وده بيجي لو هو بينتقدك طول الوقت في العلاقه، طول الوقت مش عاجبه شكلك، مش عاجبه طريقه لبسك، ستايل كلامك، طريقتك في المعامله، طول الوقت انتقاد وتقليل، مع ان اللي بيحبك المفروض يشوفك احلى واحده في الدنيا. فلو عندك طول الوقت احساس ان انت مش كفايه عليه، يبقى هو مش بيحبك كفايه. 4. الشعور بالفراغ بعد ما تتكلموا او تتقابلوا، يعني الخروجه اللي خرجتوها كانت حلوه قوي، او قعدتوا تتكلموا ساعتين 3 في التليفون واتبسطتوا جدا، وبعدين قفلتوا واختفى. هو فين بقى؟ ما بيحكيلكيش عن حياته، مش بيشاركك يومه، وكذلك مش عايز يسمع عنك حاجه الا لو خرجتوا او اتقابلتوا تاني. فده مش حب، ده انبساط وخلاص. 5. الخوف من مشاركه المشاعر، يعني انت بتخافي تقولي على اللي مضايقك ليه، بتخافي تروحي تقولي له انا متضايقه من 1 2 3 فيقلب الترابيزه عليكي، او يقول لك لا الموضوع ده ما يضايقش وما يسمعكيش اصلا، فيندمك ويبطلك تشاركي معاه مشاعر. 6. الشعور ان انت الوحيده اللي بتحاولي تنجحي العلاقه دي، يعني احساسك دايما ان لولا وجودك في العلاقه دي ما كانتش العلاقه دي هتكمل، انت دايما اللي متمسكه بيه، وانت دايما اللي بتحلي اي مشاكل او عقبات بتواجهكوا في العلاقه دي، واقرب كلمه عنده وقت الخناق خلاص احنا مش هننفع مع بعض، فده واحد مش متمسك بيكي، بلاش احسن. رقم 7 والاخيره، مش بتقولي الحقيقه عشان خايفه ان هو يسيبك. لو لقيتي نفسك بتخبي حاجات عنه او بتكذبي في حاجات تخصك او في ظروفك، يبقى هو مش بيحبك، لان ده معناه ان انت خايفه انه لو عرف حقيقتك وحقيقه شخصيتك او حقيقه حياتك انه يسيبك ويبقى مش متمسك بيكي، فملهاش لازمه. من الاخر العلاقات موجوده علشان تريحنا وتبسطنا، فلو العلاقه هتبقى سامه او مش مريحه بالنسبه لنا، يبقى بناقصها احسن. بلوك بلوك بلوك. انا فيروز يسري، ودي حكايه قبل اليوم.